السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما ها الجلابه اللي شاركت معكم في الفيديو الاول، كتجي بحال ما هاد الشكل، الطرزه ديالو تنبات، المهم الرشمه كتجي بحال ما هكا. واليوم ان شاء الله غنشارك معكم الدرس. هانتوما درت ليها هاد الدرس هذا، غنشاركو معكم، نتمنى يعجبكم. قولوا لي بعدا الراي ديالكم واش مع الخدمة. هانتوما درتو في الكميم وفي القب، درتو بجوج الالوان. صافي غنجيب لكم اللي بقى ليا، خليته باش نصور لكم. هانتوما هو لكم بعد ما كففتو كنشديتو بالخيط. عندي الخيط مبروم على 3 الشعرات. غنبدا ان شاء الله وندير اول غرزه. اول حاجة غنديرها هي الحبكة. الحبكة راه درتها معاكم شحال من مرة، كتبوها قناة افكار ام صفوان وكتبوا عليها داكشي اللي بغيتو. مثلا بغيتو الحبكة غديروا حداها حبكة، صافي غيطلع لكم الفيديو ان شاء الله. غنستمر، معليش غنخدم معكم واحد شوية في الحبكة. هذا الخيط طويل داكشي علاش. ركزوا على الدقات البنات، انا ولفت يعني كنعرف فين غنحط الدقة. الدقات يكونوا مقادين وما تهزوش بزاف في الثوب. هاد الملاحظة راه دائما كنقولها، حتى الخدمة كتبغي تكون متقونه. غنستمر بحال ما هكا. هانتوما كندير غرزه في الثوب. بالنسبة للاخوات اللي عاد غيشوفوا الحبكة، وكنرجع بغرزه، غندير غرزه في الثوب، كنرجع لهاد الخويط كندير فيه غرزه بحال ما هكا، ساهله. هانتوما غنستمر بحال ما هكا، تنخدم المسافة اللي غنخدم فيها الضرس ونرجع لكم. هانتوما هي الحبكة، كملت المسافة اللي غنخدم. دابا غنرجع اول غرزه، ها هي، غنهز الخيط انا نهز غرزه اللي حداها، غنخلي جوج وغنهز الثالثة بحال ما هكا. غنرجع لهاد الغرزه، بحال ما هكا، وغنعمر بالحبيك. نتوما زيرو يديكم وعمروها مزيان وتكون واقفة. نتوما جروا الخيط للفوق باش ما تعواش. هانتوما حاولوا تدفعوا ونعمروا مزيان بحال ما هكا. غنهز في هاد الحبكة، غندير فيها غرزه، غنخلي عاوتاني جوج وغنهز الثالثة، غنرجع للوسط بيناتهم، غندير غرزه وغنرجع نحبك النص ديال هادي. هانتوما يمكن لكم تحسبوا باش العدد اللي كاين في هادي يجيكم في هادي باش تكون الخدمة مقاده، ولا ديروا عينكم ميزانكم. هانتوما غنرجع دابا فوق هادي الوسط ديالها، غنهز غرزه. الضرس ساهل بصراحة. غنرجع ندير غرزه في هاد الخويط، وغنرجع لهاد الخويط اللي هنا وندير الضرس ديال واحد. هانتوما نحاول نخليه واقف، وغنرجع الخيط لهاد الشي، غندير. البرة في هاد اول في الراس ديال الضريس، وغنحبك. غندير هنا جوج حبكات. نتوما كيجي بحال ما هكا. الضرس ديال واحد مغلف راه حتى هو درتو معكم شحال من مرة. كتبوها افكار ام صفوان وكتبوا عليها حداها الضرس مغلف راه يخرج لكم. كيعجبني انا كنديرو في الضرس، كنديرو بوحدو كاع في القب في الكميمات. الا بغيت نديرها شي بيجامه كنديرها. هذا الضرس ديال واحد كتغلفوه عادي. هانتوما كندير ثلاثة الضريسات صافي. كنجي فوق هادي كندير غرزه باش نثبت باش يبقى واقف بحال ما هكا. كنرجع نحبك نكمل الحبكة ديالي، غنعمر مزيان. هانتوما كنخشي الابره وكنطلعها وسط الخيط صافي. غنجي لهنايا غندير غرزه. هاد المرحلة غندير جوج غرزات، غادي نبدا الضرس اخر. الغرزه الثانية غنخلي هاد الجوج وغنهز في الثالثة صافي. غنرجع لهادي غندير نفس المراحل. هانتوما غنعمر حتى ندير ثلاثة بهاد اللون، ثلاثة الطريسات بحال ما هكا، وحده جوج ثالثة، ونخدم عاوتاني باللون الكرونه باش تجي الخدمة متناسقه. انا في الحقيقة كنت درتها لون واحد، ولكن كل واحد والاختيار ديالو، وهي بغاتو بجوج الالوان صافي. عمرت. غنجي هنايا ندير غرزه، غنخلي جوج ونهز الثالثة، غنرجع للوسط وغنحبك النص غنرجع للوسط ديال هادي نهز غرزه ونخدم على هاد الخويط، ندير الضرس ديال واحد نغلفو، الا ما فهمتوش الفيديو عاودوه وغتفهموا ان شاء الله. هادشي بالنسبة للمبتدئات، هما المعلمات تبارك الله عليكم، راه انا كنتعلم منكم. صافي غنكمل الثالث. هانتوما والخيط الا سهل لكم راه تخدموا عليه، حيت ما كاينش فين تدفنوه، يعني غتطلقوه وتخدموا عليه وتركبوا خيط جديد وتخدموا على الاخر واحد المسافة صافي، وتقطعوا وتحيدوه. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على حسن الاصغاء والمتابعة. نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. مع السلامة.